المعنى الحقيقي لصنع بكل حب. بالله شوفوا معايا التفاصيل وجمالها، شوفوا كيف تهبل. يا les Tunisiennes، جبت لكم من عندهم وصفة واحد الساندويتش كما هما يقولوا كسكروط، باهي برشا، مزيان مزيان مزيان. شوفوا الشيرات، ساندويتش هو اسهل ساندويتش حضرته في حياتي ولا على القناة، بصح هو أبن ساندويتش صراحة من الوصفات السهلة. ما فيه والو. شاباتي، هذا شاباتي يجي genre خفيف، ما يتحضرش بصوالح تحتاج قليان بزاف. اولا شا تحتاجوا لي؟ تحتاجوا لي 5 كيسان فرينه، قرصة ملح، مغرف كبيرة خمارة الخبز، و5 مغارف كبار زيت. الزيت يتبع الفرينة اكيد. وجيبوا لي كاس ولمدولي ب la farine. كما راكم تشوفوا انا ما نجمش نعطيكم مقدار الماء، خاطرش كل وحده واش تستخدم الفرينة وكل وحده وكيش تتلم لها، تعجنيها وتلمديها بالماء، بصح مبدئيا تخليها تتلاصق في يديك. هذا هو سر المطلوع تاع الشاباتي باش يجيك ناجح. تخليها تتلصق في يديك وتروحي لل plan de travail وتعجني كيما راك تشوفي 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 حتى تولي لك lisse وما تبقاش تتلصق في اليدين. تخليها حتى يتضاعف حجمها وتجيبيها تخرجيها كيما راكم تشوفي، تقسميها après ما ديغازيها bien sûr، تقسميها على 5 قطع. 5 كيسان فرينه غادي يجيبوا لك 5 قطع. كاين الفرينة اللي تغرم وكاين اللي ما تغرمش. انا نتاعي نتاع 25 كيلو، ما نستخدمش بالكيلو. شوفوا شحال جاتني، تسمى 5 وهذيك البوله الصغيرة. تخلوهم ثاني هنايا يخمروا واحد الربع ساعة، ومن بعد تجيبوا كيما هكا papier cuisson من تحت، nécessaire شرط لازم الله يسهل. جيبوا لي papier cuisson من تحت وتخلوها تخمر 10 دقائق، وديروها لي في مقلة، في مقلة ما تطيبوش فوق الطاجين. انا يا الطاجين ما نشحتليش من على باليش عليه، هكا في مقلة قديمة تكون عندكم، وديروها غير قد هكا ما تنفخ. قلعوا هذاك ال papier cuisson وقلبوها، وكما راكم تشوفوا يجيكم اسهل وانجح مطلوع خاوي ما داخل ما فيه والو، خاصة اللي ما ينجح لهاش المطلوع. هذا هو السر. كما راكم تشوفوا هنايا اش رحت وجدت. اولا جيبي لي في كل حبه تاع مطلوعه حبه بيض، وزيد معاها شوية بصله مقطعه بسيطي، وتقليها بصح ما تقليهاش هكا حتى تنشفيها، لا خليها شوية هكا هكا شوية جارية باش يجيك بنين. هما ينشفوها بصح انا سيتها نشفتها وسيتها جارية ماشي كيف كيف. المهم كما راكم تشوفي تجيبي لي moutarde، تقطعي الحبة نتاع المطلوعه كيما الجينواز. وكما راكم تشوفي درت مايونيز وشوية هريسه sauce algérienne وشوية بصل. وهما راكم عارفين خوتنا les Tunisiens يهبلوا على الحار. الهريسه كما راكم تشوفوا درت غير شوية ما باش تخفف لي هذيك المايونيز باش تاني ندير كميات كبيرة. ودهنت هذاك السطح اللي غادي ندير عليه كل شيء. كما راكم تشوفوا يجي واحد الشاباتي سيليميشن. كما راكم تشوفوا هنا شاني موجده، راني موجده deux boîtes thon، وهنايا هذه سلاطه المشويه، سلاطه المشويه تونسية سهلة، اللي ما زعما اللي ما تعرفش ديرها ولا تستغني عليها. السلطة المشويه مازال نحضرها معكم، سهلة، فلفله وطوماطيس وحار تشووهم هذا مكان، ومن بعد تمرسوهم. كما راكم تشوفوا هما يديروا الزيتون الاخضر. انا حاولت نديرها الوصفة الاصلية كيما هي. هنايا بغيت نوريكم sauce algérienne، 2 مغارف كبار مايونيز ومغرف صغيرة ولا نصها هريسه، وتجي وديري لي تاني البصله بتيدي. وهذه هي من مورا من بعد ما نقلات لي رشفتها. شوفوا البيضة تزيد ديروها تما فوق الزيتون، وديروا شوية thon وشوية فخوماج. شيرات سيولي ال thon تاع الطميطس نتاع la tomate يجي بنين بنين بنين. هما يديروا نتاع الزيت، سيتها به بصح ما جاتش كيما. la tomate. كما راكم تشوفوا هنايا تاني حبه واحدة اخرى، يجي الشيرات بنين بنين، ما عندي ما نهدر، اللي ما جربتهاش غير جربه. قالوا لي هاد الوصفة شاله، هاد الوصفة شه، قلت لهم هذا شاباتي كلوا وسكتوا ماشي شرط تعرفوا شه. انا يا سمحت بلي ينباع برا، بصح jamais صادفته الشيرات، شفته كنت نشوفه نتشاهه غير في اليوتيوب هكا في les réseaux، بصح ما jamais جربته. وكما راكم تشوفوا درت لهم في البورس باش ما يبسليش، وجربوه لي. ونكونوا هنايا وصلنا لنهاية الوصفة. ان شاء الله راهم يعجبكم وصفاتي. مرحبا ب les abonnés جدد، و bye.